الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل وحضرات المستمعين الكرام، أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول هذا الموضوع المحدد: النبوة والأنبياء في ضوء القرآن. أيها الإخوة، أن النبوة فضل إلهي وهبة ربانية يهبها الله تعالى من يشاء من عباده، ويختص لها من يريد من خلقه. لا توجد بالجد والدعم، ولا تنال بكثرة العبادة والطاعة، وإنما هي بمحض العطية الربانية والهبة الإلهية. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. أن النبوة لا تكون بالوراثة، ولا تكون بطريق الغلبة والاستحلاء، بل إنها هبة خاصة إلهية من الله تعالى. يختار الله تعالى الأنبياء والرسل من صفوة عباده وأفضل خلقه، ويختارهم للنبوة والرسالة، كما قال تعالى: الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. أيها الإخوة، أن الأنبياء لهم وظائف جليلة ومهمات عظيمة. أريد أن أذكر أمامكم 3 وظائف أساسية و3 مهمات عظيمة جليلة. أما الأول، دعوة الخلق إلى عبادة الله الواحد القهار. هذه هي الوظيفة العظمى، وهذه هي المهمة الكبرى التي بعث الله من أجلها الأنبياء والرسل، كما قال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. والثاني، تبليغ أوامر الله ونواهيه إلى البشر. أما الأوامر الإلهية لا بد لها من مبلغ، ولا بد أن يكون هذا المبلغ من البشر ليمكن الأخذ منه. أما الله تعالى جعل علامة الرسول تبليغ الرسالة، وخاتم بسيد الأنبياء: أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. والثالث، الناس وإرشادهم إلى الصراط المستقيم. وهذه الوظيفة مهمة كل رسول، كما قال في شأن موسى عليه السلام: ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله. وكما قال في شأن محمد صلى الله عليه وسلم: إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. بهذه الكلمات وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.